من يظن أن الله لن يرحمه في شأنه الخاص، في رزقه وذنبه ومعصيته وفي سوء حاله أو ما يعاني من هموم في حياته. سبحان من في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله. إياك أن تيأس من رحمة الله وروحه أيها المسلمون في ظل هذا الظرف الصعب الذي تعيشه الأمة، وفي ظل تكالب أعدائنا من الداخل والخارج علينا. إياكم أن تقعوا في كبيرة من أكبر الكبائر، ألا وهي اليأس من روح الله والقنوط من رحمة الله، ولا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. سبحان من تسبح له السماوات بأفلاكها والنجوم بأبراجها. فوالله لن يخذل الله من وحده. والبحار بأحيائها وأمواجها والجبال بقممها وأوتادها. والله لن يخذل الله من وحده. وجماع علاج هذا الداء ومرد دواء هذا البلاء أن يصل العبد في خاصة نفسه أو فيما ينظر إلى حال أمته إلى اليأس من روح الله والقنوط من رحمة الله. فعلاج ذلك وجماع دواء ذلك أن تملأ قلبك ثقة بالله. من تسبح له الذرات على صغارها والمجرات على كبرها. فوالله لن يضيع الله عباده. فوالله ثم والله ثم والله ثم والله ثم والله لن يضيع الله عباده. إنما الأمر يحتاج كما ذكرنا في اللقاء الماضي إلى ثبات على الحق ووقوف في وجه عواصف المحن وعواصف الفتن، فإن الناس يتقلبون كراقة التوت في مهب الريح، ولن يمكن الله إلا من ثبت. وكان من أكثر دعاء حبيبنا المصطفى صلى عليه الله مولاه: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا مسلم اربط قلبك على الثقة بالله واثبت، فوالله لن يخذلك، فوالله لن يخذلك. يا من خلق فسوى وقدر فهدى، يا من أمات وأحيا وأضحك وأبكى، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى.